السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من مونتيفيديو، عاصمة الأوروغواي. هذا الفيديو هذا جاوني شي رسائل اللي غادي ندوي على موضوع كيفية المجيء إلى الأوروغواي وإلى أمريكا اللاتينية بصفة عامة، إجراءات السفر، ثمن الطائرة، الوثائق المطلوبة ومعلومات مهمة بالنسبة كيفية المجيء للأوروغواي. فهي بالفيزا للأسف تقريبا على جميع الدول العربية باستثناء الخليجيين، عندهم passeport ناضي. قطريين تلاقيتهم هنا كيجيو بلا فيزا، وايضا التواركه كيجيو بلا فيزا لجميع امريكا اللاتينيه. اما المغاربه، التوانسه، الجزائر، ضروري من الفيزا باش تاخذ الاقامه. لكن ماشي غادي في نفس الوقت اللي القانون كيقول هنايا اللي دخل الاوروغواي كما كان النوع باش جا راه كياخذ الاقامة تاعو. راه عطيت معلومات وتفاصيل على اللجوء كيفاش تطلبي هنا. بالنسبة للاثمنه، طائره واجراءات السفر، بالنسبة للطائرة راه الطائرة كيتراوح الثمن ديالها تقريبا، الطائرة من الاوروغواي بحال طائره البرازيل، تقريبا 1.5 مليون، 2 المليون. الا كنتي مزروب urgent نفس النهار غيحسبوا لك 2 المليون aller-retour. كنتي قطعتي على شهر، 1.5 مليون، 1.040 مليون. الا كنتي مريقل كتقطع على 3 شهور، على 5 شهور. الا كنتي ما مزروبش غطلع لك رخيصه، 160 الف aller و retour. وفي المطار غادي يقولوا لك واش عندك l'aller وال retour. الا ما كانش عندك خاصك ضروري تكون قطعتي ال retour. الا كنتي قطعتي l'aller غايقول لك انت جاي باغي باش تحرق هنايا، غادي ما طلعش الطياره، مشى لك الفلوس. قطع ال retour ديالك. passeport يكون باقي جديد، ماشي جديد يا ربي، يكون ما غيوفاش على 6 شهور. مثلا دابا تجي بقات لي شهرين ووفا، فين غتبدليه؟ على الاقل au moins 6 شهور باش دوز من المغرب. راه بالنسبة للفلوس كيقولك خاصك تجيب معاك الفلوس ديال باش تاكل وتشرب هذيك السيمانة touriste ولا شهر. من الاحسن دير سيمانه، نصيحه. لا درتي شهر خاصك 3 المليون. اي دولة هنا في امريكا اللاتينية خاصك لها 3 المليون، 4 المليون. مليون يلا تقدك سيمانه، réservation l'hôtel. بالنسبة احسن وقت للمجيء لهنايا امريكا اللاتينية فهي الوقيته ديال هاد الوقيته هادي. حنا دابا في الصيف، الحرارة ديال بصح في الصيف. شو دابا العافية شاعل عندنا، الحرارة تقريبا واصله 35 درجه، وهذه يلا 10 ديال الصباح. شو سبحان الله، دابا في المغرب الحراره، البرد والثلج، l'Europe البرد والثلج. هما الاوروبيين ها مشيهم راه كيجيو دابا، راهم حدا هاد ال Palacio Legislativo، جايين باش يستافدوا من الشمس ديال الاوروغواي وديال امريكا اللاتينية. هنا عندنا الصيف. هادو راه اغلبيتهم المان واغلبيتهم من السويد واغلبيتهم من كندا. هذا برلمان ديال تحفة معمارية كيزوروه السياح من جميع انحاء العالم. احسن فترة باش تجي هي شهر 12، 1 و2، شهر 12، 1، 2. وما تجي ولا جيتي في شهر 6، 7، 8، عندنا الشتاء. عندنا الشتاء في 6، 7، 8، عندنا البرد. هنا في مونتيفيديو كتوصل درجة الحرارة، كتوصل درجة -2، -4، -5، -5، -4، شهر 7 و8. انا هادشي كتعرفوا قبل ما نجي هنا، الحمد لله قارين. امريكا اللاتينية الجو ديالها مختلف على الا كان الصيف في المغرب هنا كاين الشتوى، كان الشتوى هنايا الصيف. دابا عندنا حنا الحرارة والمغرب سبحان الله اوروبا الثلج. ها هما السياح، شوف شوف باش تعرف عندنا الصيف. ها انت، انا غنزومي، شو اش لابسين؟ غير تيشيرتات، شورطات. ها انت، عندنا الحرارة كاننا حرارة ديال مراكش او حرارة مدريد في الصيف. ايوا المهم passeport ديالك. الطيارة كتقطعها aller-retour، كتجي معاك الفلوس. من الاحسن نصيحه، طلب غير سيمانه، راه جاي غير سيمانه، ايوا كتمشي للمطار وكتخرج. لا، وملي كتوصل هنا راه نفس الاجراءات، كيشوفوك passeport، عندك الفليسات. هذه بالنسبة للدول اللي بلا فيزا. دول اللي بلا فيزا، راه المغرب كيدخل جواز passeport ديال المغرب كيدخل البرازيل، كيدخل هذيك سميتها، كيدخل بوليفيا بلا فيزا. بوليفيا دولة فقيره. وكيدي لكولومبيا. كولومبيا، شحال من واحد كيسولني مراد كولومبيا زوينة وكولومبيا خايبه. حنا دابا هنا في الاوروغواي خدامين معنا الكولومبيين بزاف. كولومبيا ال salaire ديالهم ال mínimo 2500 درهم. انا دابا فين خدام، خدامين معايا اربعة الكولومبيين. كنسولهم: كولومبيا عندنا ال passeport، حنا كنمشيو لكولومبيا بلا فيزا، واش نتوما مالكم جيتو؟ كيقول لك حنايا راه ال salaire غير 2000، عندهم المشاكل ديال بصح. الارجنتين حتى هي خايبه، ما كنصحش بها. الا مشيتي دخلتي الارجنتين ما تحلمش لا بالصحة بالمجان. جا واحد الرئيس عنصري اللي دخل الاوروغواي بدون ما غياخذ لا لجوء لا جنسية لا اقامه. تبدل القانون. حنا كنا في الارجنتين في l'époque فاش كانت مزيانه. دابا حاليا احسن دولة في امريكا اللاتينية هي الاوروغواي، هي الاوروغواي. كاع الناس كتجي ليها، البرازيليين كيدخلوا، الارجنتينيين، الكوبانيين. علاش؟ ال salaire طالع، تقريبا واصل المليون. شيفور مثلا ديال الكاميو، ديال ال car، مليون، مليون ونص. البناي مليون، عمال النظافة ديال الدولة مليون، وعمال النظافة ديال الشركة 160. وال salaire ال mínimo هنا 7000 درهم، 7000 درهم هو ال salaire ال mínimo. المهم اوروغواي هي افضل دولة في امريكا اللاتينيه. ودخلوا الفيديو غتلقى بزاف. كاينه الديمقراطية هنا، البرلمان ديالهم هنا. كنشوف دائما برلماني، واحد ثلاثة البرلمانيين معنا قديم هنا كيجيو بالطوبيس. اذا الديمقراطيه، ما عندهمش داك الشيء ديال باك صاحبي والشفره. دولة ديمقراطيه. الرئيس هنا تقريبا ما كيسوى والو، يخدم ولا يمشي بحالاته. عنده 5 سنين كيمشي بحالاته. كاين الصحة بالمجان، التعليم بالمجان، حقوق العمال هنايا. مثلا تخدم في sécurité، اي خدمه، صافي كترسم، ما كاينش contrat، والله يعاون. ايوا هاد المعلومات هادي سولوني شي متابعين كيفاش اجراءات السفر واحسن دوله. هذا هو جواب على هذه الاسئله. bonne chance للجميع و adiós، الى اللقاء فيديو قادم من هنا من مونتيفيديو، عاصمة الأوروغواي.